deep in the shadows. I know it's hard. مساء البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا كلكم بخير. نتوما كتشوفوا هذا الفيديو نهار جديد وروتين اولا فلوق جديد. اليوم ان شاء الله غادي نمشي نكوموندي الطبله ديال الصالون وغادي نديكم معايا ان شاء الله. غادي نختار واحد الشكل معين ديال الطبله، ما غاديش ناخذها ديال الخشب، غادي اختاريت باش ندير الطبله ديال الرخام. وتواصلت مع السيد اللي غادي يصايبها لي ان شاء الله، وانا دابا شاده عنده الطريق. المهم عنده بزاف ديال الاشكال، المهم تنمشي عنده وغادي نوريكم اشنو كيخدم هو. يعني كيدير الرخام وكيدير حتى الطوابل ديال السيراميك. المهم خليكم مع الفيديو، منين نوصل ان شاء الله نشارك معكم كلشي. No more hate. Just admit that you're just afraid. Time to let go of all your fears and pride. Stand up beside me. Don't you hide. We can build a better place. المهم البنات، هنا كنا وصلنا عند السيد اللي كيصايب الرخام. مهم هو عنده كل ما يتعلق بالرخام، وحتى هاد الطباليل ديال الرخام وديال السيراميك يعني كيتخدموا عنده. دابا فين هو ديال تركيا وفين هو ديال؟ هذا ديال تركيا، هذا إيبيزا ديال تركيا. هذاك برونكاران ديال إيطاليا. نشوف الرخام اخرى. هاد الرخام على ود الطبله. لا ما بغيتش النوار، بغيت البيض. يعني غالبا انا نختار هذاك. صافي. هنا البنات غادي نوريكم الموديل اللي كاين. هذا اللي كتشوفوا دابا البنات راه ماشي رخام، هذا سيراميك. السيراميك كيكون ناقص على الرخام كيكون الدوبل ديال هذا السيراميك هذا. غير هو المشكل ديالو هو كيكون فيه هاد العبار هذه، ما كاينش مكبر منه. يعني انا فاش بغيت الطبله ديال الصالون كبيره هاد العبار ما غاديش يكفاني. بالنسبه للرجلين ديال الطبله كيكون من الحديد اولا من لينوكس على حسب جيبكم. الحديد كيكون مصبوغ مزيان وباللون اللي بغيتو، بالدوغي ولا النواغ ولا البيض ولا لارجونتي. ولينوكس حتى هو بنفس الشكل. بالنسبه لهاد الطبيله هذه حمقاتني، ولكن انا اختاريت الطبله مدوره وما جانيش هاد السيراميك. يعني ما كرهتش زعما كون لقيت هاد السيراميك في الطبله. بالحق السيراميك كيكون اكبر حجم كيكون فيها 64 سنتيم. يعني انا الطبله عندي فيها 120 ما غاديش تجيني، وما كاينش فيه المدور. يعني كاين هاد الطبالي هادو يعني كيصلحوا غير للسيجور. المهم هما عندهم اشكال بزاف، والاغلبيه كيخدموا الرخام. هاد السيراميك سور كوموند وما كيكونش، هذا هو العبار اللي قلت لكم كاين. المهم انا وريتكم هاد الشونسيون هذا. ومهم راكم عارفين مالين الرخام كيكون عندهم كاع داكشي اللي كيتعلق بالرخام في الديكورات في لافابوات في كلشي. وهنا البنات غادي نحط لكم بعض الموديلات ديال الطوابل ديال الرخام. تبارك الله كيجيو زوينين وهماويين للسيجور وحتى للصالون. المهم ان شاء الله فاش تجي الطبله ديالي غادي نشاركها معكم، نوريكم الشكل اللي اختاريت انا. المهم انا كانت شهوتي في الطبله ديال الرخام وكومونديتها، والاذواق تختلف. قلت لك الطواجن ولا؟ وبما اننا خرجنا والعطله هذه ما فيها باس نخرجوا الوليدات في هذه العطله. كنا هنايا في تقريبا في حدا دار بوعزه. قلناها كنجلسوا في شي بلاصه نتغداو فيها. لقينا هذه القهيوه لحقاش حنا كنا تعطلنا على الغداء، لقينا كلشي ساله. ولكن اللي زوين اننا في هذه الخرجه هذه لقينا واحد البارك قريب من هذه القهوه هذه فين تغدينا. واحد البارك زوين بزاف دينا ليه الوليدات، وصراحه زوين فيه الالعاب زوينين. ومهم تقريبا بحال الشكل ديال سندباد. انا غادي نشارك معكم هذه الخريجه هذه. خرجت فيها وليداتي وخرجت انا اختي لعبت شويه وجريت. حيت ضروري كنستغل الفرصه فاش هكا وليداتي كيبغيو يلعبوا كنلعب معاهم. اختي راه ضروري كتخرج هذيك الشيماء الصغيره اللي كتبغي تلعب. المهم خليكم مع هذا الفلوق هذا وفرجه ممتعه. جينا هنا لقينا واحد البارك هنا في تماريس فين تغدينا. كاين واحد البارك هنايا جينا نلعبوا الولاد شويه عاد باش نتحرك. عجبتني.
دير تسبب ولادها باش تلعب. هي انا ما كاينش شي بلاصه ما لعبتش فيها الا راحت ولادي صغار صافي كنوريهم لك عشو وكنطلع نلعب. عرفتي واحد المنظر زوين هنايا انا واقفه الفوق شوفوا البحر والله الا زوينه البارك بحال الشكل ديال سندباد تقريبا بحالو حتى هو اللي بغاصلي وفيه اللعيبات زوينين هكا فين كيلعبوا الوليدات زويون غير صدفه لقيناه ضربوا عزه بيو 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 يلا دخلت دابا للدار قلت غادي ندخل الكوزينه نوجد ان شاء الله واحد الكيك. وقبل ما ندخل البنات بزاف ديال الاسئله جاوني على الثمن ديال الطلامط. المهم في الفيديو اللي حطيت كيقولوا لي شيماء قولي لنا الثمن ديال الطلامط الله يجازيك بخير. المهم بالنسبه للطلامط البنات خلاهم ليا ب 110 دراهم كيف قلت لكم راه نقص ليا بزاف ومقارنه مع الثمن اللي لقيت في درب عمر لقيته بكثر من 150 درهم. يعني شوفوا البنات شحال ديال الفرق. انا خلاه ليا 110 دراهم وحتى الخدمه ديالو يعني حتى المخاد الخدمه ديال المخاد والخدمه ديال الخياطه فرق كبير ما بين الثمن اللي دار ليا سعيد والثمن اللي دار اللي قالوا ليا في درب عمر فين كنت غنصايب المره الاولى. المهم اللي بغات تفرش شي صالون ولا شي سيجور راه ديما كنخلي لكم نمره التليفون ديال سعيد ولا ديال جواد في صندوق الوصف. السيد اللي خدم ليا تبارك الله راه خدم ليا الصالون ودابا خدام ليا حتى على السيجور ان شاء الله دابا نشاركوا معكم باذن الله. مهم شنو كنت باغا نقول لكم عاوتاني انا البنات كتمشي ليا الهضره. عاد كانت الحراره بالنهار جينا دابا جا واحد البرد درت جوج زيوفه ولبست وباقي كنحس بالبرد. المهم هادو هما الاسئله اللي جاوني غير على الطلامط بشحال الثمن ديالهم زعما واش زعما ناقصين في الثمن. والله البنات الا ناقصين بزاف في الثمن وحتى في الخدمه وكل شيء. المهم حتى من بعد غادي ندير لكم واحد الجوله في الصالون مفصله وبما كملت هكا شويه ديال الديكورات وداك التخربيق راكم عارفين تجي الطبله يا اختي تجي الطبله تحط عاد باش غادي يبان الصالون ان شاء الله. يلا البنات دابا غادي نوجد معكم واحد الكيك ديال السيترون كتجي زوينه بالمول العجيب. خليكم مع الفيديو. ودابا البنات غادي نوجد معكم واحد الكيك ديال المول العجيب غادي نديرو بنكهه الحامض. غندير في هذا المول هذا المول العجيب اللي فيه هاد البارتي هذه اللي كتعمر بالكريمه. المهم بالنسبه للعجينه ديال الكيك غادي نحتاج لها جوج بيضات كاس سنيده كاس ديال الحليب كاس ديال الزيت. هنا عندي واحد ساشي ديال السكر بنكهه البرتقال وعندي هنايا خميره ديال الحلوى وحده وغادي نحتاج جوج كيسان ديال الدقيق اللي غادي نغربلو مزيان. المهم هادو هما المكونات ديال الكيك حتى الطيب عاد باش نوريكم المكونات ديال الكريمه. غادي نوجد معكم الكريمه. بالنسبه للكريمه عندي فيها السطر ديال الحليب كامل غنزيد عليه 3 معالق كبار ديال السكر سنيده. المهم الحلاوه كتبقى على حسب الذوق تقدروا تزيدوا تقدروا تنقصوا. عندي 3 معالق كبار ديال النشا اللي تقدروا تعوضوها بالكريم باتيسير. انا يتسالى ليا الكريم باتيسير غادي نكتفي غير بالنشا. هنا عندي واحد الفلون
عادي. تقدروا نتوما ديروا الفلون بالنكهه اللي بغيتو. المهم انا حيت غادي ندير ان شاء الله هاد الكريمه ديال الحامض صافي، وغادي ندير شويه ديال النكهه ديال الحامض لحقاش ما عنديش الحامض طري. غادي ندير شويه ديال نكهه الحامض. هذا البنات راه كيتباعوا عند كيبيعوا مواد الحلويات، كتاخذوا هاد النكهات بالعبار اللي بغيتو. وكان هذا هو الشكل النهائي ديال الكيك ديالي بعد ما بردات تماما. الصراحه اللوغو ديالها جا واعر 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 بزاف. جربوها وما غاديش تندموا الصراحه. هاد الكريمه هادي تقدروا ديروها حتى على الكيك اللي واخا ما يكونش عندكم هكا هاد القالب ديال مول العجيب، يعني تقدروا ديروا غير الكيك عاديه وديروا هاد الكريمه هادي ديال السيترون، كتجي بنينه بزاف. كيف شفتوا راني ما احتاجيتش الحامض نهائيا، فقط اكتفيت بهذيك الروح ديال الحامض. 5 دراهم راه كتدي لكم مده. المهم الشكل ديالها جا زوين بزاف والمذاق رائع. كنتمنى الفيديو ينال اعجابكم، وشكرا بزاف على التتبع ديالكم. ما تبخلوش عليا بالتعليقات الزوينه ديالكم ولي لايك، ولا عجبكم الفيديو بارطاجيوه مع الاهل والاحباب. كنبغيكم بزاف، خليت لكم الراحه وبسلامه عليكم.